السلام عليكم، شلونكم شباب؟ اخباركم؟ جايكم بحلقة جديدة ومقطع جديد، ان شاء الله يعجبكم. طبعا اليوم راح نكمل بناء بيت الشجرة يا شباب. اهم شي لا تنسون تضغطون زر ال like وتشترك بالقناة مالتي، ونشوف ان شاء الله يعجبكم المقطع فيديو. شباب نشرت فيديو، يعني ما نشرت فيديو، يعني طيب شوفكم شكلي على اساس وشكل صعبي، بس شباب شو يعني من نشرته انسحبوا 3 مشتركين، وهم اضافوا يعني dislike، سووا dislike، وبعد ما ادري شباب تريدون ترجعون ترجعون، ما تريدون ترجعون كيفكم شباب. انا المهم راح انشر مقاطع فيديو، وان شاء الله تنزلون تضغطون زر like وتشتركون بالقناة ان شاء الله يا رب. يلا شباب خلينا ندير مقطع الفيديو عم نكمل بناء بيت الشجرة. يلا دير يلا ساعة ندوس على شباب. اذا قاعد تسمعون صوت التبريد هذا يعني مو كلش قوي، يعني شغلتي صوت التبريد مو كلش قوي والله، بعد ما ادري سمعوا ما سمعوا ما ادري والله. شباب هسه بهاي الحالة ايش راح نسوي شباب؟ راح تجي بهذا 4، لا جيبه لا، شو نسوي شباب بهاي الحالة؟ نحلل هذا الخشب كله، نضيف هذا هنا، نجيب هذا ونحلل مرة اللخ، لان شباب هواي راح نحتاج من عنده. بس هاي خلينا نحلل ذني. اصعد هاي شباب صعدنا. شو نسوي هنا بهاي الحالة؟ نجيب وحدة، وهاي شو نسوي؟ 2 3، وبعدين تجيب لنا هم نفس الشباب، نفس الشي، كل شي نفس الشي، بس مو تدرس هذيك اللي هناك لا. شوف شباب هاي بس اصعد هاي الوحدة وها هي، وتجيب ذيك ومن ذاك المكان هم نفس الشي. طبعا شباب هاي ما عليكم بيها، بس سووها كسروا هاي مثلا، وكسروا هاي، لا كسروا هاي شباب. بس اهم شي لا تنسون تضغطون زر like، واهم شي تشترك بقناتي. ويلا شباب خلينا نكمل مقطع الفيديو. المهم شباب هاي شوف هاي الصفحة شباب نفس الشي من ذيك الصفحة، يعني هم نسوي 1 2 3، لا مو هنا، هيك نسوي مثلا، وتجي وقف نكمل على ذيك الصفحة، لا شباب نفسها بالضبط. خلنا نصعد نسوي هيجي، يعني شباب نسوي هيجي، ومنها نفس الشي، ومنها نفس الشي، ولما توصل لحد ذيك يا شباب. هذا انا راح ابني بيت الشجرة. طبعا لا مو هيك، كسر هاي، نحط 1 2 3 4 5، نسوي هيك شباب. شوف شباب صارت عدل 100%، جبناها عدل والله. حلو شباب، راح يطلع شكله كلش حلو. بس اهم شي لا تنسون تضغطون زر like وتشتركوا بالقناة. شباب كملنا هاي او لا بعدنا ما نكمل شباب، خلينا نرجع نسوي، نجيب هاي بقى شباب من هنا وللاخير، يعني لهناك. بس شوف هاي جيب وكسر هاي، شوف هاي شباب والله، اي هيك شباب، اي هذا هيك قصدي شباب الثاني. بس نعوف هاي الجهة شو راح نسوي على هاي الجهة؟ نروح على هاي الجهة شباب، نفس الشي نفس الشي، كل شي نفس الشي. ومنها هم 1 2 3، بس تصعد 4، ونصعد 5 6 و7 8 9 و10. هنا نتوقف، هنا نتوقف شباب، ننزل على ذيك اللخ، قصد لا هيجي هيجي، وبعدين نصعد وحدة، اي صح، 2 3 4 5 6 7 8 9. شباب شوفوا الشرح مالته، ويعني تعلمكم شلون تبنون بيت الشجرة. شباب راح اعطيكم pickaxe مالته حرامات. اوقف سوي هيجي، يعني شلون اطبق هاي سوا، اي هاي صراحة تختلف، لان هذا العرض صراحة يصير اكبر. شوف شباب خلينا ننزل شباب، حرامات ناخذ درنا على كيف. بس شباب شي نسوي شي بهاي الحالة، اوه عنده غلط، عنده غلط، عنده غلط، عنده غلط، ما ادري صح غلط. خلينا نشوف ذيك، ليه وقف اللي يسوي هيك مو صح، نسوي هيك، ايه صحيح، ما عندنا غلط شباب، صحيح. مو هنا شو راح نسوي بهاي الحالة؟ خلينا نجيب بلوكة. وهاي الحالة هم راح نجي منا نسوي هيجي. شوفوا شباب، نسوي بهاي الحالة هيجي، وبعدين لا، غلطت غلطت، وخر هاي الطابقة. وبعدين شو نسوي شباب؟ هاي الحالة نصعد، وبعدين هم نسوي واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. نفس الشي شباب، إذا تريدون تقدموا الفيديو هم تشوفون، لأن شباب راح أسوي فيديو 5 دقائق فقط. يا 5 دقائق، قصدي 15 دقيقة. وخر هيجي، نعبر على هاي الجهة. لا، wow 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 wow، نز قلبي يا هم زين ما متت. خلينا نرجع نصعد بين ما يرجع دمي، يرجع دمي، يرجع دمي. شوف، ما اريد اموت. تدرون ليش ما اريد اموت؟ عود ما يصير lag، يعني اذا متنا يصير lag بعد، يعني ضوج يصير. تعرفون شنو القصد شباب؟ تعرفون شنو القصد شباب؟ تعرفون شنو القصد؟ يعني مهم. هسه نرجع نفس الشي، نفس الطريقة. لا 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 لا، خلينا ننزل. عندنا iron، صح؟ اي، عندنا iron. لا، مو بهذا ال chest، ولا يصير بهذا ال chest. تجيب هذا، بهذا ال chest، تجيب هذا ال chest، وبعدين تجيب هذا من ذني، وبعدين stone تسوي هيجي، وتجيب هذا ال axe شباب. هذا شباب، هذا ال axe. شوفوا شباب، شوفوا شباب، هذا ال axe. بس المهم راح نرجع نصعد ونسوي، نكمل البيت، بيت الشجرة. اي صح، بيت الشجرة. يعني شباب كبير، يجوز كملوا خلف الكواليس، لان كله كبير. يعني انتو شفتوا، اذا تريدون شوفوا، كملوا المقطع. اذا تريدون تقدموا، تقدموا تقدموا، شوفوا المقطع. يعني بيت الشجرة راح اسوي يخبل هيجي، يجنن يجنن يجنن. بيت الشجرة للجوال يوم اسوي لكم اياه يجنن هيجي، صح؟ شوف شباب، واجهة واجهة نفس الشي، تختلف. هسه من هاي الجهة هم نفس الحالة، نفس الحالة من هاي الجهة شباب، نفس الحالة. تجي من هنا وهم تجيب، وهاي لازم نحلل يا شباب، نحلل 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 stack يا شباب. اتمنى يكفي يعني، بس اوقف عندي، يجوز عندي غلط من هاي الحالة ومن هناك ومن هاي. لا لا لا، ما عندنا غلط. نرجع نسوي نفس الشي ونصعد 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 شباب، ونصعد شباب. فراح اكمل بيت الشجرة. لا شباب، عذرنا، صارت عندي مشاكل، قلت ما تقطع الفيديو. ابا يعني اهلي، يعني تدرون، يعني حرامات نقطع الفيديو ونرجع. فراح ارجع اسوي هيجي ونكسر. ماكو شغلة بهاي السالفة، بس نسوي هيجي ونجيب هاي هم نفس الشي شباب، كل شي نفس الشي. يعني انت هاي بهاي الحالة هم نفس الشي، جيب هيجي وهيجي، سوي هيجي. سهلة يعني، بيت سهل، بيت شجرة سهل. أوه، 8 دقائق صار. والله راح استعجل شوية بالبناء، بس لا تنزل لين نسوي وحدة. what، حجين حجين شباب، لا تنزل. نسوي هيجي، خلينا نشفت عمود، نسيطر، نصعد وحدة ونصعد، وبعدين هم نفس الشي، نصعد، وبعدين تعال هيجي وهيجي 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 شباب. بس راح انزل وباع الاختلاف قد حلو، يعني بيت شجرة كلش حلو سويته. كسر ذني، كسرناهم ذني شباب، نكسر ذنيهم. هذا كسر شباب قصدي، وشباب هاي هم نكسرها، نكسر شباب، هاي هم نكسرها شباب. نسيت اسوي شغلة ثانية، اسوي لكم اياها هي، وهي هذه. شوف شباب، هاي صراحة اقول لكم اياها هي، ويا هاي شباب، شوفوا شباب، هاي. شباب، اكمل البيت شجرة وارجع لكم. هلا شباب، رجعت لكم بالفيديو، بس كما سويت شباب، شوفوها، كل وحدة توصل على هاي، وحدة توصل على هاي، وحدة توصل على هاي. شوفوا شباب، انتبهوا، شوفوا شباب، بس ايش راح نسوي احنا بهاي الحالة؟ راح نصعد لي فوق، اصعد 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 اصعد. بس بهاي الحالة راح نسوي هيك، بس يكون حاول. والله صعد الشباب، بعدين نسوي هيك، وبعدين نسوي هيك، وبعدين نسوي هيك، وبعدين نسوي هيك، ونصعد منها نفس الشي، نسوي هيك، نسوي هيك، هيك وهيك. بس انا اقول ما يكفي. ونسوي هيجي ونسوي هيجي هيجي وهيجي، نفس الشي، كل شي نفس الشي. انا على الاقل جاي اسويه حلو، عمود تسووه تبنوه، عمود تعطونا like وتشتركوا بالقناة، واهم شي تشاهدون الفيديو. وقف، سوي هيك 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 هيك. حرامات بس تبقت بس ديجي انا مسويها هسه، بكت الله تكفي. شباب، بقت هاي، بكت الله تكفي، يا رب تكفي، والله تكفي، يا رب تكفي. اوه، كفت يا شباب، هم زين كفت يا شباب. شباب، انا بهاي الحالة ما راح يعني كل ساعة انزل، اروح اصعد درج وانزل درج، اروح اصعد درج وانزل درج، لا مو شباب. بس ايش نسوي احنا بهاي الحالة؟ لا يعني نحفر هاي هنا، بس هنا هيك حفرة، نجيب bucket ماي ونحط بيها فقط فقط، هيك تسوي شباب. وين هذا bucket ماي؟ bucket ماي لقيته شباب. طبعا لقيت spawner وعفته، ما لا سويته ولا اي شيء. شوف شباب، بس تحطون هيك وتجون من هنا، يعني شلون قصدي شو اقول لكم، او تجيبوا تجون هيك. شوف شباب، لا او لا، خلينا نشيل هاي من هنا، نحطها احنا ماسن، ولا عوفه عوفه هيك عوفه. المهم شوف كل شي يصير عادي شباب. المهم شباب، انا علمتكم شلون تسوون بيت الشجر. شوف شباب، قاعد اسوي يعني كله كبير، لازم اسوي jump، كل شي كلاسي لازم اسوي. يعني انا احضر jump شباب، بنت تحضرون jump، بس ترسوا ذني، شوفوهن، ترسوهن ذني، شوفوهن. jump هذا النص، مو هذا البلوك، شلون البلوك، لا، jump النص، يعني افتهمتوني يا شباب؟ انا راح انهي الفيديو، بس خليني اقلب الشاشة عمل تكملوها، وبعدين ايش تسوون؟ اني من اكمل هاي الشغلة مال jump ارجع اسوي فيديو واكمل لكم، يعني ما يصير طويل. نسوي بهاي الحالة هيجي ونقول يلا شباب، لا تنسون ال like وتشترك بالقناة اهم شي، ويا رب ان شاء الله يعجبكم المقطع فيديو، والرابط بالوصف مال صاحبي يحيى، واتمنى تشترك بالقناة وتضغط لايكات وتبوعون واي شي يا شباب. انا انزل كل ساعة مقطع، انزل كل ساعة مقطع، عم اجيب يعني ارد قناتي تنجح، يعني هيك شباب، انا هذا قصدي. المهم شباب، شوفوا بعد انا راح اسوي، راح اكمل، عم تتعلمون يعني شلون تسوون بيت الشجرة، تتعلمون شلون تسوون هاي. طفت الموبايل، اعذروني شباب، ما ادري. يلا شباب، لا تنسون ال like وتشترك بالقناة اهم شي، ويلا مع السلامة. خرب، خلينا ننهي الفيديو.